سلام لكم أهوية وأهاتية وفو هلوكم ودجك أدم وداقم مسايكو وهبيكم للي نقركم وأهارو زينا بأنت إسراء وسلستو إلت زا سمايت قدوس جوارقس قالي أسم اجزيو ولبو صراحي قالي أسم اجزيو ولبو صراحي قالي أسم اجزيو ولبو صراحي أني زا جوارقس وزيما منهم يموؤوا لأبو بزحان تروينوس تقالوتو تهقلو منهم يموؤوا لأبو بزحان تروينوس تقالوتو تهقلو اسمناكها بزمان قدل فتصما إيهالو كما أب تروينوس أبا أوزهو تسوقلو وأبو بزحان تروينوس زتقادلو يفرق فتصما تقتلو وأبو بزحان تروينوس زتقادلو يفرق فتصما تقتلو وسبعات لأجابيهر ولا ولاديتون نجيل ولا مسقلو كور لعالم ولا عالم عالم آمين